تدرون شنو احلى شعور ممكن تعيشوه بحياتكم؟ من تقعد انت وكل الناس تشاهد نجاحك. شكرا لله وشكرا لكل شخص يتابعني ويحبني، لأن سيضحك الصانع ويبقى المحتوى. عمو هيمن، عندك شيء تقول للضيوف اللي عندك؟ ايه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيامكم سعيدة وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. أنا مهيمن، صانع محتوى على مواقع التواصل الاجتماعي، حاصل على جائزة أفضل صانع محتوى من قبل وزارة الداخلية عام 2024، وترشحت لجائزة أفضل صانع محتوى عربي. طبعا شكرا على هاي الدعوة الكريمة، وأنا جدا سعيد إنه أنا متواجد بين أشخاص مهمين مثل حضراتكم، وإلي كل الشرف إن أتواجد بين هيك أشخاص. وكل اللي سمعتوه وتعرفتوا عني هو من منطلق قوله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. طبعا اللي متابعني يعرف إنه محتواي تحفيزي، وأحفز الناس على كل شيء يؤدي للنجاح ولرب العالمين أكيد. لكن أنا وجودي اليوم بين هيك أشخاص قدموا للشعب العراقي هواي أشياء وفرحوا الشعب بهواي أشياء، هو تحفيز إلي، فأنا أستلم هذا التحفيز من خلالكم وأتعلم منكم هواي أشياء. طبعا شكرا للأستاذ المحترم الكابتن ناجح حمود على هاي الدعوة الكريمة، وإن شاء الله دائما نكون عند حسن ظنكم. آخر كلمة راح أقولها: إنما الإنسان أثر. وشكرا. الله يسلمك، الله يسلمك. شكرا جزيلا للبطل مهيمن. الله يسلمك. لك التوفيق. الله يسلمك. وتحقيق ما تصبو اليه، وشكرا لك ثانية.